يا مرحبا. الفيديو صار جاهز، حطيته على اليوتيوب، جهزته، بس ما حنزله هلا، هلا كثير بكير. بينزل بعد شي ساعتين من هال story او ساعة ونص تقريبا، تمام؟ والفيديو كان مدته 45 دقيقة، خليته قد ايه؟ 32 دقيقة. حلو، 32 حلو، عشان شو ما توصل للاخير يعني تقولوا انه طويل الفيديو او شيء، لا هيك خلص يعني بتحضروه بدون ما تملوا ابدا. okay يعني حاولت، بس هذا يعني مستحيل يقصر اكثر من هيك لان في كثير اشياء الفيديو، فان شاء الله يعجبكم. طيب شوفوا، لو حسيت انه عجبكم بصير صور فيديوهات يعني اطول شوي، مش انه كنت تصور 15 دقيقة فجأة هيك مطيت 45 دقيقة. شوف حبة حبة، نشوف انتم شو حابين، عجبكم ما عجبكم، حبيتوا القصير، شو الوضع. بعدين يعني نشتغل على هالموضوع. بعدين ان شاء الله بعد سنة سنتين تلاقوني عم بنزل 4 ساعات و5 ساعات.